السلام عليكم يا جماعه، عاملين ايه؟ وحشتوني من الفيديو اللي فات. النهارده بقى هعمل لكم سمكيه كده، سمكه جميله. الفيليه احنا قليناه وعملناه بالصوص الابيض. النهارده بقى هنعمله صياديه كده، طعمه خطير وجميل جدا جدا، صدقيني هتعجبك قوي. والصينيه كده محروقه بقى، ما قدرتش احطها لكم في سيرفيس. حلوه قوي كده، نجيب الصينيه زي ما هي كده بطبق سلطه كده وناكله، تحفه تحفه جدا. طعمه خطير جميل جدا جدا، وحاجه كده ننوع فيها من السمك الفيليه. انا بقى عندي سمكه فيليه كبيره، هي متلجه شويه عشان كده يعني معوجه. وعندي بصلايه مقطعه قطع صغيره، شويه الجمبري محدش دعوه بيهم. وعندي معلقه توم ومعلقه هريسه، وعليها معلقه كزبره ومعلقه كمون وربع معلقه ملح خفيف. انا طبعا عصره ليمون كتير على السمكه، كل اللي في الصينيه ده ليمون. حطيت ليمونتين كبار كده عليها، واحط معلقه بقى الكزبره، وحاطه ملح وحاطه كمون. دي اهم حاجه. هي لسه متلجه شويه السمكه، عشان كده قاعده معوجه شويه. وهتبلها بقى الاول تتبيله كويسه قوي، ادعكها بالتتبيله دي كويسه قوي عشان انا هحطها نيه. واعصر عليها بقى نص ليمونه كبيره كده، طبعا هي غرقانه ليمون. وبقلب بقى الخليط ده كله ببعضه، وحطيت ربع معلقه كركم على ربع معلقه توم باودر على بصل باودر. حطي التوابل اللي تعجبك، بس اهم حاجه الكمون والكزبره هما الاساس طبعا فيها. ده طبعا الليمون اللي انا عصراه في الصينيه. هبقى ايه، هتبلها كده كلها، المسام كله كده املاها تتبيله عشان ما تبقاش زفره في الصينيه، مع ان السمك الفيليه مبقاش فيه زفاره ولا حاجه. هفردها بقى كده وادلكها كده بالتتبيله كلها، خليها تشرب منها. هو بقى فاضي السائل بتاع الليمون ده، خلاص انا مش عايزاه، واقلبها. بس فضيته وقلبتها. احط بقى من الناحيه التانية برضو نفس التتبيله. هتبل بقى شويه الجمبري عشان احطهم على شويه رز، بس انا مش هعمله معاكم النهارده عشان الفيديو ميبقاش طويل. ده دي من ضمن التتبيله بس، ما دخلوا غلط في الموضوع. بس زي بعض بقى يعني، نرحب بيهم، نتبلهم وناكلهم. اروح بقى على البوتاجاز كده، اجيب طاسه احط فيها على حبه زيت، طبعا الزيت اللي انت عايزاه، بس انا مش بحب الزيت فيها كتير. واحط البصليه اشوحها بس تشويحه، يعني ضيع ريحتها بس كده. احط فيها شويه فلفل اسمر بس وسنه ملح صغيره، لان انا متبله السمكيه ومملحاها، بس مش مملحاها برضو قوي. قلت لكم حطوا ربع معلقه ملح. حبه شطه صغيرين كده عشان احنا بنحبها مشططه شويه، مع ان الهريسه حراقه، بس برضو بحب ريحه الفلفل المطحون ده، بيبقى ريحته حلوه قوي في الاكل. تبلت البصله وحاطه القوطه. هي المفروض كمان يتحط عليها خضره، بس انا بنتي ما بتحبش الخضره في الاكل. نحط عليها خضره بتبقى خطيره اللي بيحب الخضره. لحد بقى ايه ما تتشرب شويه، يعني ايه، تاخد بعضيها وتدي. بصي هي ما تتسبكش قوي. باخد بقى الطاسه كده، بروح حاطه معلقتين في الصينيه، والصينيه حطيت فيها نقطه زيت برضو عشان السمكه ما تلزقش. نقطتين زيت كده في الصينيه، واحط معلقتين كده من تحت، بس من تحت السمكيه عشان تشرب كلها من فوق ومن تحت. واشيل بقى السمكيه كده هيله بيله. وقعت من السكينه، كنتش عايزه البس جوانتي، هلبس جوانتي. واللي وصل لحد هنا يا جماعه اعملي لي لايك للفيديو وشارك للقناه. هلبس جوانتي كده واحطها عشان هي مش مرضيش ترتاح بالسكينه، خافت منها. واحط بقى فيها كده ايه حبه تتبيله كده من بتاعتها، لاني حطاها كلها ليمون وكمون بقى وفلفل والثوم، وطعمها وريحتها خطيره بصراحه، تحفه تحفه تحفه. بدل ما بتعملي مثلا السمك الصياديه ويبقى فيه شوك وكده، لا دي بقى تاكلي منها على طول بالصلصه بتاعتها بحاجتها تحفه. بنزل بقى الباقي على وشها، فعلا خطيره جدا يا جماعه. واكيد مكلتيش السمك بصراحه، القوطه والبصل والتتبيله خلاها في حته تانية. منزله طبعا عليها سخنه، واحطها بقى في البوتاجاز في الرف الاوسط كده. حطيها بس ربع ساعه نص ساعه
لحد ما تحس ان هي نشفت كده. بس شكلها خطير ازاي، جميلة تحفة. حاطة بقى في الرف الاوسط. وطلعت بقى، بص شكلها عامل ازاي. كنت ممكن اشيلها واحطها في سرفيس، بس انا بحب الطاسه، بنحب الصينيه كده تاكليها كده بتحسي بطعمها. انت بقى ممكن تشيليها تحطيها في سرفيس وتقدميها بالشكل اللي انت عايزه تقدميه. بس انا وريتها لكم ان هي في الصينيه شكلها جميل ازاي. ابشر بقى عليها بشر ليمون كده، وبعصر عليها ليمون كمان تاني، والله طعمها خطير، جميله جدا. صدقوني جربوا الطريقه دي كده وهتعجبكم قوي. الليمون بقى اداها مزازه، قشر الليمون ده، قصيت الليمونه كويس طبعا وبشرت القشر بتاعها، بيديها مزازه كده حلوه قوي وريحه جميله. وبعصر برضو، عصرت عليها ليمونه كبيره، بس انا بعصر الليمون قبل الاكل على طول. بس بقى شكلها عصر، احط بقى 3 نشاط ليمون ومن هنا شكلها جميل جميل، وطعم السمك تحفه. حلوه الطاسه المحروقه دي، من الصينيه المحروقه دي بحبها قوي. بصي بس هو مش ده السائل اللي نزل من السمكه. بصي بقى مستوي ابيض وجميل ازاي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. القاكم في فيديو جاي ان شاء الله باذن الله على خير وسلامه.